شوف انا واحد فرح اذا حد بطل قبل ومش مره اتنين ما معلش سعيد جدا ان انا موجود وسطيكم وسعيد ان انا جيت العراق لاول مره وبجد مش عارف اشكركم ازاي على حفاوه الاستقبال وكرم الضيافه وشعب جميل وبلد جميله عكس كل اللي بيتقال الحمد لله والشكر لله دايما في التقدم والازدهار وشكرا للاستاذ حيدر على الدعوه القيمه وعلى الجائزه ميرسي ان انا في العراق شكرا